اللہ دے پاک پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پاک فرمان ہے اذا اتخذ الفیء دولا والامانة مغنما والزکاة مغرما وتعلم لغير الدين وأطاع الرجل امرأته وعق أمه وأدنى صديقه وأقصى وظهرت الأصوات في المساجد وساد القبيلة فاسقهم وكان زعيم القوم أرذلهم وأكرم الرجل مخافة شره وظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء وزلزلة وخسفا ومسخا وقذفا وآيات تتابعوا كنظام بال قطع سلكه فتتابع